السلام عليكم، toujours boutique عماد في المونوبري عين بيضاء ام باقي. ديما جديد كما عودناكم. اليوم جبنا لكم baskets في المليح، في الخبيح، في الشبوبي، في الهدوبي، خفيفة ظريفة، لل sport، للتقلاش، للتبياش. هذه فيها trois couleurs، هذه بوردو، هذه noir، هذه gris. موديل هذا الثاني فيها ال bleu وفيها noir، خفيفة طرية. هذه gris. les pointures فيها من 6 ل 40. الموديل الثالث. دانا مراعي. هذه ال noir، هذه ال gris، هذه ال rose، هذه البوردو. مرحبا بالجميع وبسومة هبالة.